اقول هسه شنو الباب؟ ياك وياك صدق كذب. شنو ما جاء عم صدق كذب غيرك. الباب بلش تشوفه. خلي مرحبا. السلام عليكم. شلونكم؟ شوف يعني صار ساعدك باب حتى بعد هنا. يا الله يا كيف يا الله. مساكم الله بالخير. مساك الله بالخير والعافية. شلون ابو شلون؟ الله يحفظك. ابو صبري شلونك؟ شلون صحتك؟ الله يخليك. شلونك؟ شلون سفرك؟ الله يحفظك. نعمة. قواك الله على التعب. قوى حيلك. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. شلون؟ والله الحمد لله. ولا شلون؟ والله بخير الله يسلم عليك. عندنا اليوم ما يعزم شغل. الله يخليك. قواهم الله وساعدهم الله. شنو اخوي ابو سلمى؟ والله اخوي انا على ولي المعاملة. ايه. يقولون عندك خطأ بالاسم مالك اخر حرف. ما واضح اسمه. ايه. زيارة بغداد وفي الخيام. وعايف العائلة شيء ثاني كلامك. وعايف العائلة نام حدني البيت. ايه. كيف الله خلي ارجع وضيع حالي. ما فال بس التعب. ما صار؟ ما صار. وتسمو يا رجال. خير وغير. والله يا ابو سلمى انت بعينك مرتاح، وياك صاير وردي شوية محومر. اي مرتاح. يقولون بغداد نعمل فتحه وصاير سيئه مثل ما يقولون، حسب ما نسمع. الفتحة يا ابو شاب. الفتحة يقول لك. صدق كذي. الله وكيلك محمد كفيلك دويم وراي. ليش؟ ما تراد دوم هذا شراب ستايل طبوني. ستايل ستايل. اي شراب ستايل والله. ما ننقل. هذول سووا لك فلك اللي خاف تصل انه هي بعد. هذا زاد من اروحه وخلي طالع زين مالي. هذا المخرج بطروني. لا مو هذا المزين هي زيادة. من حافرها من شو وخلي واقف. اعوذ بالله. دخيلك يعني. دوم على هذا دوم. ما شاكين مثلي. هذا يا ابو سلمى هم يغدون، العراقيين تدري بيهم. يضحك عليهم بساعة، هم قالوا يغدون لك الغرب. يلبسون الغرب قاعد يغدون. شام شلون رايك؟ شفت لك اجنبي لابس عقال شفيه؟ لا والله ما. داشي. لا وين؟ احنا ليش احنا نخلي روحنا بالعالم؟ ما ادري ما ادري ما ادري يضحك علينا. والله يا ابو هشام شوف لك ليش يشوف بغداد. الويه ورده مش حاطه يلمع بحر. الولد؟ ولد. البنات هاكي ما نشرب البنات. ماكو راح صفر راح. كل واحد حلو وراه درس ايش يسوي. اعوذ بالله. اعوذ بالله، شنو كان؟ هيك كوارث دوما ويشوفوا. هذا الظل يوصل البصر. وناقل لابس هاي يسمونها برمودا يسمونها. ايه. وهاي شحن مال شيري متمشر مثلي. ما تلمع البحر. اي بعد ما يطلع شعر وبعد نلقى عمارة. اي. والحياي. حياي ولا سرق. شو مسوي له؟ هذا مسوي له خير. مال وحده توها ليش عرسي كلش. ما شاء الله. والله العظيم يعني خراب ما له عماد. خراب انا بس فانيله توصل وياك الركبة. روما نسوي يلبسون. والله يا ابو سلمى انت حكيك حلو خوش تحكي على الوادم هاي الشباب. ترى الوادم تحكي ظهرك. سلامات. هاي روحتك لبغداد الوادم قصتك. انا كذب انا هم بالشارع عارف والتجاري وقرب عليك. ايه تعرف شنو سمعتها قدام الشارع والعالم. لا ابوي شو سمعتك ونعم بس بعد الوادم من رحت لبغداد. ايه ابنك سلمى ما بعد راح. ما ترى تسرق. سلامات. هم لبسه وهاي السوالف مالتك الحف والخرابيق والش اسمه؟ مال بغداد. مال بغداد يا سوالف البيت كان بشرك. وين ويانا؟ هاي انت عقالك وزلمه خير معروف. ابنك الصخة ما الصخة بعد. بس هو ما سوى مكسورة بس يعني هم السوالف هاي تعبانة يعني البنات. اي والله. شوف لك يا. شوف لك يا هو حتى الحاجة ما قضى علي. صدق كذي اخوي مع اسف الله عليك. ابوي سرمد. بس لا تقول ابو هشام قلبي. انت ما شفته باليد. وانا قلت راسي مدان. ابوي بلا مي. مرحبا عمو. هلا بعد عمك هلا. اوقف ابوي اوقف. يا بعد مو قلبي. ابوي شنو السماعات حاطه؟ شنو؟ والله تركت البيت. ابوي شنو هالديكور جايبه لي؟ لا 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 اصل بماي، انا اصل لك ماي ابوي. انا خذ من السلايد. كلماتي شوية. ابو زربه بيتك بس هاي بيتي 3 ايام بيت ابوي، لو اسبوع كان سويت ابوي. ابو زربه، الموت بيتك ابو زربه، الموت بيتك. ابو زربه، اعصابك ابو زربه، اعصابك. وانت تقعد صديق كذي. ابوي ابو زربه، اوه. يا ابو سلمى، يا ابو سلمى، اصلا مي سايت بيت النوم. ابو سلمى، ده شنو غلط ابو سلمى؟ ابو سلمى، ابو سلمى، يا اخو يا اخ يا اخ. ابنك يموت بيدك ابو سلمى. بعد بعد. ابو سلمى.